اليوم أنا مع الشيخ محمد، أبغى شيء يا شيخنا ما تنساه في حياتك. والله يا أبو جود إلا ما أنساهم، يعني حقيقة الآن صدقا حقا أمي وأبي، الوالد والوالدة ما أنساهم. أعطوني من أعمالهم لأعيش عمرا، أعطوني من صحتهم لأكون صحيحا، أعطوني من حياتهم لأكون سعيدا. سهرون من أجلي. الأم تسهر لسهرك وتفرح لفرحك وتبكي لبكائك وتشقى لشقائك. لو خيرت هذه الأم بين حياتك وموتها لاختارت أن تموت بأعلى صوتها. أبو جود أحسنوا إليه. نعم، إن للوالدين حق علينا بعد حق الإله في الاحترام. أوجدانا وربيانا صغارا فاستحقا نهاية الإكرام. الله. أطع الإله كما أمر، واملأ فؤادك بالحذر، وأطع أباك فإنه رباك منذ عهد الصغر، واخضع لأمك فرضها فعقوق أهد الكبر. إلا عنده أب وأم عنده كنز، غنيمة عظيمة كريمة. عيشوا عند أقدامهم. الله أكبر. كحلوا أعينكم برؤيتهم، فلتتحنى أيديكم بمصافحتهم. الله أكبر. ما أنسى أمي وأبي، ما أنساهم. طيب. حبايبي، أسأل الله أن أسأل الله يجمعني بهم يا رب. آمين. شيخنا طيب، لو أبغى، هل البركة في الحياة والرزق لها دخل في البر؟ نعم، من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه، وأعظم الرحم الأمم. الأب، أنا كنت أكلمك قبل فترة عن رجل فوجئت عنده مال عظيم عظيم، لا يقرأ ولا يكتب. الله. فسألته يا أبو فلان، يعني هذا المال لا يمكن أن يكون بجد واجتهاد وعقل لوحده. قال والله يا شيخ محمد ببركة دعوة أمي، كل ما دخلت كنت أعتني بها وأقوم على خدمتها، بل كل ما دخلت وخرجت كان اسمه صالح، تقول روح يا صالح الله يصلح لك الدنيا. الله. فجاءتني الدنيا من حيث أدري ولا أدري. الله أكبر. اي والله. سمعتم؟ دعوة من أمك من والدك تكون سبب من أسباب سعادتك ورزقك وذهاب الديون والأحزان والهموم والغموم. بل الأب والأم هم في بيوتنا بركة، استمتعوا بهذه البركة. الأب والأم هم كحل العين وعصابة الرأس. الله أكبر. والروح التي تجري في أجسادنا، استمتعوا بها. الله. استمتعوا بها. الله. اسمع يا عاق، اسمع اللي عنده أب وأم وإلى الآن ما استثمرهم. استثمر والديك بالشيء طيب، وأسأل الله أن يوفقنا وياكم ويجعلكم بارك. عجبتني كلمة الاستثمار يا أبو جود. الله يجعلنا وياكم مقبولين. اللهم يا رب، اللهم يا رب. من كان من آبائنا وأمهاتنا أحياء فأطل أعمارهم في طاعتك، ومن كان منهم قد مات وسبق إليك اللهم اجعلهما في أمانك وفي ضمانك وفي إحسانك، واجمعنا به على سرر المتقابلين يا رب العالمين. يا رب. آمين. كم والله يا أبو جود أنا مشتاق لأمي وأبي، الله مشتاق له. الله يحفظك يا شيخ.